هذا هو ال CV اوروبي، يعني CV مخدوم على الطريقة الاوروبيه، كيتسمى اوروبا CV. هذا هو اللي كيعتمدوه الشركات و les recruteurs كاملين ديال اوروبا، كيعتمدوا على هذا الشكل. شي شكل اخر راه ما كتقبلش، بلا ما تبقى تعلق في تخربق في ال CV يات وترسل لهم، راه ما غاديش يقبلوك. اولا الروبوت ي détecter هذا النوع ديال ال CV يات، الا كان شي CV اخر مشكل معكر راه ما كيفهموش هما. اذا لهذا الا كنتي كتدفع الوظائف اوروبا خاصك تصايب CV بحال هذا، صايب CV سميتو اوروبا، CV اوروبي. كاينين بزاف ديال الانواع ديال ال CV، فيهم ال Canadian CV وكاين هذا الاوروبا CV. لهذا الا بغيتي تقلب على خدمة في اوروبا، سير سيدي قرا في جوجل على هاد اوروبا كيفاش كيخدم، كيفاش كيدار، صايب ال CV ديالك على هذا الاساس بالمعايير الاوروبية وتوكل على الله. وضروري دير معاه motivation letter، يعني خص تكون معاه واحد الرسالة تحفيزيه صايبه هي على حقها وطريقها، وتوكل على الله ويرسل. شي حاجة اخرى راه عاد خربيقه، باش نجيك واضح ونجيك فهمتي نيشان، شي تخنديشه اخرى راه ما تتقبلش. هذا هو ال CV اللي كيتقبل. ما عرفتيش كيفاش تصايبو، تواصل معايا، راه نقدر نساعدك في هذه المسالة هذه.